هنتكلم ان شاء الله يا جماعه النهارده عن فك مجموعه المفاتيح، مفاتيح الاشعال بتاعتي. طبعا مفاتيح الاشعال تبقى كلها جايه مجموعه واحده مع بعض بالشكل ده. لو حصل فيها اي مشكله المجموعه كلها بتتغير مع بعض. طيب لو انا دلوقتي عند عميل تمام وعايز افتح او افك مفتاح الاشعال واصنفره من جوه او ارش سبراي لانه بيبقى واقع عليه بقايا اكل ودهون وطعام، تمام؟ افكه ازاي؟ هجيب فك عاده بس سنه يكون ارفع من كده شويه، تمام؟ وبضغط هنا كده اهو، وبعد كده وبسحب كده، تمام؟ وافك المفتاح بتاعي بالشكل ده، ماشي؟ وباجي هنا برضو، تمام؟ وبضغط كده وبفك المجموعة بتاعتي بالشكل ده، وبصنفر الكونتاكتس دي او نقط التلامس دي اصنفرها، تمام؟ وارش عليها الاسبراي بحيث ايه تبقى تتوصل، انها توصل مرة تانية، تمام؟ وبرجع اركبها تاني، تمام؟ بركبها كده اهو، تمام؟ وبركب السلك بتاعي، وبضغط عليه كده عشان ابيته، وبقفل المجرى بتاعتي. بالشكل ده برجع بركبه تاني.